guys، so في هاي الالوان، شوفوا انتوا قولوا الرقم. so في 11، 12، كذا. شوفوا هون، wow، I love هذا لون ميكونوس. هون okay، صوتوا. ها بدكم pink، خدوا pink. so فيه شوية لمعة، كتير cute. وكمان رجلي مع. okay، so اجيت على السوبر ماركت لانه اليوم عبالي اطبخ. في بطاطس gratin، عنا اياها بالسويد potato gratin، وباسكال كمان مشتهية عليها الصدفة اثنين بس. so لأول مرة بحياتي رح جرب اطبخها انا هيك، يعني من الصفر يمكن. okay، حاليا انا بحالة ندم انه ليش ما طبخت قبل بوقت. يعني لسه بدي اتحمل ساعتين لبين ما يجهز الاكل، مصيبة، يعني يمكن يغمى علي ورح.